حبيتك وفكرت اني نسيتك وانت في قلبي وانا خبيتك. كنت بوهم نفسي بحبك على غباء قلبك. احب ابلغك سلامي. القلب طول عمره اناني، قتلت طفله بريئه بحبك كانت جريئه. كانت فاكره قلبك لقلبها رحيم. كنت انت شيطان رجيم، ومن حبي فيك كنت بسمع للست الحليم. فكرتك هترحم قلبي فسلمتك قلبي سليم. حبيتك وحبك كان ملعون، افتكرتك موسى وكنت لي فرعون. وهمتني انك ملاك على قلبك كله هلاك. فلاش باك نرجع بالذكريات. فاكر اول صدفه جمعتنا وصحبتنا وسهراتنا ولمتنا. فاكر قعدتنا والقهوه الساده واغاني الست معانا كالعاده. وانت انسان مبطال وكانك مخلوق من نار. والله العظيم قلبي فيك احتار. ممكن سؤال؟ انت شيطان ولا زي باقي البني ادمين؟ انا اتخلقت من طين وقلبي ليك بيلين. بس كنت خسرانه كتير، عقل اتشل من التفكير، قلب حزين ومجروح وانا فاكراك ليا الروح وانا روحي بعدك بتروح. كنت بفكر اني اروح وعارفه ان انت لسه صبيه في العشرين، ورساله القلب بيوجهه باين عليك الوجع يا حزين. القصيده القلب المكسور ارض حبيبي كانت جوه. كرهتك بوصفك ليا في كل قصيده وكانك متخان. ده انا قلمي اثبت اني وحيده في قصايدي من زمان. كرهتك مين انت وفين اي مكان. بس والله ضيفك في كل مكان. بكذب على قلبي ان حبيبي مات من زمن. كنت فاكره حبي في قلبه وان عليه ثمن. فاكره كلامك مستحيل انساك. انت كل حياتي، انت الشمس اللي بتدفيني، انت النور اللي في عيني. كرهت طيفك وكل ذكرى جمعتنا مش باقي ليا والقلب غير وحدتنا. خليت مني واحده تانيه في دنيا تانيه ومكان تاني. كنت جميله وبحب الكل وما كانش قلبي اناني. دلوقتي كل اللي يشوفني وكاني عندي 60 وبقى الكل يلومني انت لسه في 20 وبقى الكل يلومني انت لسه في